السلام عليكم. هيدا immobilier عبد الواحد، l'appartement dans un R+2, deux appartements par étage. En général, on a 5 apparts. Il y a les appartements كلهم عندهم سطح سفلي، جوج جوج، يعني جوج premier، جوج deuxième. Appartement تقريبا 63 mètres carrés. الثمن 45 مليون، à négocier طبعا. شوفوا، ماشي مشكل، intéressé نقادو معاه. Bon، هنايا la cuisine ها هي، اصلا كاين الصالون. هي هادي cuisine، بلاصة ما كنصاوب الثلاجة، salle de bain هو هذا. بعد غنمشي واحد شوية هنا، غادي نبداو الدار ديالنا اللي هي هادي. كاينه التصوير منها. عندنا صالون وعندنا deux chambres. ال chambre الاولى هي هادي. Voilà، كاين شوية الشعا، الدار مشمشه تبارك الله، مشمشه. عندنا البلاكار ديالها. Deuxième chambre هي هادي. Voilà. إذا on a deux chambres, salon, cuisine, salle de bain. هادي l'appartement هي هادي. غنمشيو l'appartement اخرى juste en face، هي هادي. هادو الدروج تحت، الدروج تاع الفوق. L'appartement اخرى هي هادي. Bon، غادي ندخلو مع الدخلة هنا، غادي نلقاو un salon. Un salon. اذا غتبان اختلفت دابا لانه كاين جاج fumé. نزيدو هنا، غادي نلقاو salle de bain اللي هو هذا وهذا. ونزيدو هنا، غادي نلقاو une chambre هي هادي. الا جينا من هنا، غادي نشوفو البلاكار، وهذا وهذا ال placard. Deuxième chambre هي هادي، هي هادي. Voilà، فيها هاد البلاكار صغير. هذا ال chambre ديال الوليدات، فيها هاد البلاكار هذا بهاد الشكل هذا، الشكل هذا. الدار مشمشة زوينة، deux chambres، salon. بالنسبة لهادي، la cuisine ديالها هي هنا، la cuisine ديالها هي هادي، la cuisine هي هادي، cuisine هي هادي. هادشي اللي كاين. مرحبا، اكتشفوها، اللي عجبتو شي حاجة مرحبا.